مرحبا، معاكم مقدم البرنامج عيسى الحواج، وفي هذه الحلقة سأراجع رواية صيحة القطعة 49 لتوماس بينشون. ويعد توماس بينشون من أشهر الكتاب الأمريكيين الذين يصنف أدبهم كأدب ما بعد الحداثة، وهذه الرواية هي أقصر ما نشره توماس بينشون في مسيرته الأدبية، وقد تكون من أكثر الروايات جنونا من حيث تعقيدات الأحداث والحبكة التي قرأتها في حياتي. فهي سريعة في الرتم بطريقة تذكرني برواية على الطريق لجاك كارويك، وكثيفة الجمل والأفكار كشارع التماسيح لبرونو شولتز. وهاتين الروايتين قمت بمراجعتهم وستجدونهم على صفحتي في اليوتيوب. ونتبع في هذه الرواية البطلة أودايبا ماس، وهي تنطلق في رحلة لتسوية تركة رجل أعمال متوفي باسم بيرس انفيريارتي، وهو وكيل بيع عقارات فاحش الثراء كانت هي عشيقته. وخلال هذه المغامرة تتكشف البطلة عن صراع محتمل عمره قرون بين شركتي توزيع بريد، وتدخل في متاهات المؤامرة ومحاولة إثبات وجود هذا الصراع وأثره على الحياة الأمريكية وحياتها هي شخصيا. وفي هذه الرواية التي نشرت في ستينات القرن الماضي هناك جم من الإشارات إلى الثقافة الأمريكية الرائجة في الستينات وما قبل ذلك. البارانويا والمؤامرة هي الثيمات الرئيسية في الرواية، فمنذ بدايتها يبدو من الواضح أن البطلة راوي غير موثوق به، فهي تشكك في كل ما حولها من طبيبها النفسي إلى صاحب التركة المتوفي بيرس انفيريارتي وغيره من الشخصيات العديدة التي تتعرف عليها أثناء رحلتها لتسوية الوصية. ومن خلال مغامراتها التي تبدأ بنية واضحة لتسوية الوصية، تدخل البطلة في دهاليز صراع سواء كان حقيقي أم لا يأخذها إلى مدينة سان نارسيسكو المتخيلة، والتي يتضح أن انفيريارتي يملك إذ لم يكن كلها فمعظم المؤسسات الربحية، سواء كانت في مجال التكنولوجيا أو في العقار في هذه المدينة الخيالية في جنوب كاليفورنيا. وللقيام بعملها تأخذ جولة إلى تلك المؤسسات التي ينتقد الكاتب من خلال تفاعل الشخصية مع الموظفين، النظام الرأسمالي الأمريكي ونظام الملكية الفكرية وكذبة السوق التنافسية الحرة. والرواية كتبت في ستينات القرن العشرين، سيجد القارئ بها قلق عن استبدال الكمبيوتر للبشر في سوق العمل وتهميش الرجل العامل في سبيل الفعالية وإدارة أكبر قدر من الربح. هل تعيش البطلة في عالم من صنع الآخرين؟ في الرواية تزور البطلة معرض تشاهد فيه لوحة بها حفنة من النساء ينسجون من قمة برج قماش، وهو ينزل من البرج يشكل العالم. وهذا هو أكبر سؤال في الكتاب: هل حياتي تملى من قبل قوة خفية أو صعبة الوصول؟ وأعتقد أن الكتاب يطرح نهجان لحل هذه المشكلة. تخيل على سبيل المثال أنك مررت ذات يوم إلى جانب مبنى كان أمامه رجال يرتدون زي أسود بالكامل، ورأيتهم يقومون بشيء مريب ومن ثم يلوجون إلى داخل المبنى. لا يهم الشيء الذي قاموا به بالضبط. في هذه اللحظة أنت أمام خيارين: إما تتبع الرجال إلى داخل المبنى وتكتشف حقيقتهم وتتحمل عواقب ذلك، إما تكمل مسيرك ولا تفكر كثيرا فيما رأيت. والمثير للاهتمام أن بينشون شخصية خفية نوعا ما، فهو لا يظهر في الإعلام المرئي أبدا. وفي أحد المرات التي تمكنت شبكة CNN الأخبارية تعقبه وتصويره، تواصل بينشون مع القناة وطلب عدم تحديده بين الأشخاص الآخرين الموجودين في الصورة. ولد بينشون في عام 1937 في نيويورك، وبعد إنهاء خدمته العسكرية في البحرية الأمريكية وتخرجه من جامعة كورنيل، بدأ مسيرته الأدبية المعروفة بتعقيد مواضيعها. فلمن هذا الكتاب؟ أهمية هذا الكتاب للجمهور العربي يكمن في أنه يتكلم عن مشكلة البارانويا ونظرية المؤامرة التي مسيطرة على الكثير من البشر، ليس فقط في المجتمعات العربية كما يبدو، بل أصبحت هوس عالمي، الذي قد يصعب على المتلقي العربي الاستمتاع في قراءة هذا الكتاب. إنه يذكر الثقافة الرائجة في أمريكا في الستينات
والتي تجعل غير المطلع عليها لا يعرف ماذا يشير إليه الكاتب في الكثير من الأحيان. وأعتقد أن المترجم بذل جهد جبار في ترجمة هذه الرواية الرائعة والفريدة من نوعها، وقد تكون من أكثر الروايات تميزا التي قرأتها في حياتي. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون الضغط على اللايك بutton، الاشتراك في القناة، ومشاركة هذا الفيديو مع أي أحد تحسونه مهتم في الأدب. كان معكم عيسى الحواج من المنامة، إلى اللقاء.